السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على جميع المتتبعين ديالي، على القدام ولا الناس الجداد. مرحبا بكم عندي في القناة. دعموني ب les likes ودعموني بال partage ودعموني بالاشتراك ديالكم. اليوم جبت لكم احسن عرض واقوى عرض في طلامة الصالون المغربي، بروكار فيرزاتشي توبو خياطة. هاد le pack كنقدمو لكم انا حصري جميع متتبعين قناة صالوني، لا القدام ولا الجداد، مرحبا بكم. هاد le pack فيه 10 ديال المخاد كبار، 13 متر ديال الطلامط، كتفصلوا تخيط على حسب العبارات اللي عندكم. داخل فيها المبرة anti-tache والمبرة simple و8 ديال les petits coussins. هاد le pack داير 2400 درهم. كان عندكم العبار زايد اي حاجة كيتزاد الثمن ديالها، كان ناقص اي حاجة كتنقص كينقص الثمن ديالها. وبالنسبة les cales dos طوال اللي بغى يزيدهم كيبقى الثمن ديالهم 80 درهم الوحدة. مرحبا بكم. ما تنسوش تدعموني، واللي بغى يكوموندي ها هو الرقم ديالي.